صحيح، تبع الهوا والريح. الحورية الجرية نمشي ونجولي. عسلامة، شنو احوالكم؟ اليوم باش نطيبوا مع بعضنا شقان الفطر نتاع النهار الثاني من شهر رمضان. كان صوتي تاعب ولا كان وجهي تاعب على خاطر توا بعد نهار خدمة مبيلة ونشقوا فطرنا 10 متاع الليل. Bref، قبل ما نبداو نطيبوا شني اهم حاجة لازمني نعملها؟ لازمني نغسل الماعون، نهبط لل gardien نجيب colis، عندي colis ما جبتوش. وشنو اخر يا امل؟ شنو اخر؟ شنو اخر؟ شنو اخر؟ ونهبط ال poubelle. يلا let's go. اي سيدي، باش نبداو باول حاجة اللي هي شوربه. باش نطيب شوربة لسان عصفور بالدجاج. Donc شنو باش نعمل؟ سهل على الاخر. هوني حطيت شوية زيت، باش نعمل شطر راس بصل، باش نعمل ثوم. انا نحط كل شيء مع بعضه ونخليه يتقلى غير تكسير كرايم. باش نحط ال poulet متاعي، باش نحط الطماطم، مش برشا، انا نزيد شوية. باش نخليه يتقلى، فات باش نهزو يتقلى خاطر مش باش يتقلى على الطاولة bien sûr. الثكي يا امل، الثكي باش نقصو ونرميه وقت اللي نمرق الشوربة. En fait ما نقليهوش على خاطر normalement يولي مر كي يتقلى. Une fois مرقتها نزيد الكرافس اللي قصيتهم ونخليها تطيب. باش نرمي توا الشوربة في الفيت، باش نرمي لسان عصفور ما نحطش برشا. توا باش نتعداو لل quiche viande hachée. Donc انا نحب البصل باش نعمل بصل، اذا كانوا ما تحبوش البصل ما تعملوش بصل. حطيت ال viande hachée باش نزيد فوقها البصل باش نخليهم يتقلاو بشوية. تحبوا تعملوا معدنوس اعملوا معدنوس، انا مانيش نعمل، حسيت اعملوا اللي تحبوا. باش نحط ال pâte brisée في ال moule. Voilà. باش نجي نعملها بالفرشيطه. Entre-temps حطيت ال four يسخن. نحط حمص في ال tarte نتاعي. En fait juste باش ما تنفخش، تنجموا تحطوا حمص والا تحطوا لوبيا شايحه bien sûr. باش ندخلها لل four 5 minutes، 5 à 7 minutes. اي هذا البصل واللحم المفروم طابو، زدتهم كركم وتبلو كروية. هوني شنو باش نعمل؟ هوني باش نخلط العظم و les fromages. باش نعمل شوية fromage saint-môré، وباش نعمل شوية fromage râpé. هيا سيدي، تو بعد ما نحينا الحمص شنو باش نعملو؟ باش نحطو ال viande hachée. Voilà. شنو باش نعملو؟ باش نزيدو ال mélange هذايا نتاعنا. باش ندخلها لل four entre 30 et 40 minutes. معون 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 معون. الليلة باش نجرب معاكم اول مرة سمسه في ال four، اول مرة نطيبها في حياتي. Donc ستة ربي باش نجربو quantité صغيره. باش نخلط de la poudre d'amande، ما عنديش برشا، معاها هذيك de la poudre noisette. باش نخلط معاها de la poudre d'amande. ماشي باش نعمل برشا، باش نعمل بعيني، عيني ميزاني. وباش نزيدها سكر محور، du sucre glace. كيف كيف مانيش باش نعمل برشا خاطر ما نحبش حلوة برشا. كل واحد يحط فيها شي يحب السمسه، فما شكون يحط جلجلان يعرج ويحط فيها جلجلان. قولوا لي نتوما في les commentaires شنو تعملوا. باش نخلطها نزيد زعما شوية اذا لي ça va هكا. باش نخلطها بماء الورد، فما شكون يخلطها بماء العطرشيه. قولوا لي نتوما كيف كيف باش تخلطوها. ويلزم ال pâte ما تجيش جاريه، اما en même temps ما تجيش liquide معناها، وما تجيش يابسه. بشوية بشويه. Entre-temps قاعدة نذوب في الزبده. عملت شوية اول حاجة خاطر انا باش ناكلهم هكا هاو، donc يلزمني نعمل شويه. وثاني حاجة على خاطرني باش نجرب معاكم. لازمني نمشي نتفقد الكيش. هاي سيدك، جبت الزبدة وجبت ال pinceau وباش نبداو. يلا بسم الله. نجيو الطرف الاخرانية نقصوها هكا، ندخلوها هوني. كيفاش دخلت ك l'enveloppe؟ يدخل هات، متحشمنيش. عيبيت السمسة اللي عملناهم، donc تو باش نديرلهم شوية زبدة من الفوق. ندخلهم لل four. Normalement في ال four يقعدوا 10 à 12 minutes. و entre-temps باش نحضر الشحور. Et voilà, le four. كعبة الصمصة طاب والشحور طاب. Évidemment ماهمش باش يجيو احمر برشا خاطر ماهمش مقليين، mais bon انا ça me va نجربهم مرة أخرى مقليين. باش نغرقهم في الشحور. هاي الجلجلان يشهي ولا ما يشهيوش؟ يشهي ولا ما يشهيوش؟ يشهي. و en plus ماهمش طايبين، ماهمش مقليين، donc ماهمش معبين بالزيت. مشيت جبت ال colis، خلينا نوريكم شنو فيه. ما سخيلتوش كبير هكا franchement. في الروبو هذا عندي قداش نحب على واحد. En fait فيه كل شيء، فيه hachoir و il peut pétrir le pain معناها، وفيه blender، وفيه شنو اخر، فيه برشا حاجات. Bon انا ما سخيلتوش كبير هكا برجولي. كي طلعت ال colis قلت شنو هذا؟ شنو هذا؟ شنو هذا؟ Franchement, comme ça. Arrange ton truc. Ouais, franchement sympathique. Hop. Voilà. باش نحطو في الكوجينة ونفيد بلاصة. احنا ليدين قريب يأذن. قداش وقت؟ شو قداش وقت توا؟ 21h52، لذين 56 يظهر لي اليوم. هاي شنو مازال ناقص؟ شنو مازال ناقص؟ او ناقص المهم الكل في الكل. شنو زعما شنو مازال ناقص؟ مازالت ناقصة الدقلة. اي جماعة، صحة شريبتكم. هذه عشاء الليلة، هذه شوربة لسان عصفور وفوقها رشيد نعناع شايح، هذه سلطة طماطم وبصل ناقصة فقوس وفوقها شوية تن، وهذه الكيش متاعنا، quiche viande hachée نتاع الاخر، bien sûr الخبز والدلاع والدقلة، et voilà. حلو، اليوم النهار الثاني في ال calendrier نتاعنا. نشوف شنو الدعاء. توا قيد 5، منظرها مزيان وقهيوة فيها طريف موارد وشنو اخر وبوليس، the best، يم يم. Et voilà, c'était tout pour la vidéo. هكاك عديتو معايا نهاير الكوجينة في النهاير الثاني متاع شهر رمضان. شنو مازالي انا توا؟ juste باش نتسحر. Bref، كان j'espère les vidéos عجبتكم. كان عجبتكم، n'hésitez pas à liker، هكاك نعمل لكم d'autres vidéos، vlog، كوجينه spécial رمضان. شنو اخر؟ انا نبوسكم برشا، نقول لكم à la prochaine vidéo، bye bye، بسلامه.